آداب الطعام مع جنجر. أولا يا أصدقائي نسمي بسم الله الرحمن الرحيم، ونتناول الطعام بيدنا اليمنى، ونأكل مما يلينا من الطعام أي من الطرف القريب منا، ولا نأكل من وسط الصحون أو من وسط الطعام. ومن آداب الطعام يا صغاري ألا نضحك ونتحدث كثيرا حتى لا تتطاير أجزاء الطعام من فمنا. وبعد الانتهاء من الطعام لا ننسى أن نحمد الله على نعمه، فنقول الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. لمشاهدة المزيد من فيديوهاتنا أرجو منكم الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.